خالتو صافية، حتى واحد ما كيحملني، حتى واحد ما كيحملني خالتو، حتى واحد ما كيحملني من البنات، ما كنهضرش على الدراري، حتى واحد ما كيحملني من البنات. لا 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 لا، ما تقولش هاد الهضره. ما ناخذ شي واحد شي حاجة ومشي واحد شي قالوا لهم، قالوا لهم انا هضرت فيهم، قالوا لهم انا عملت لهم فعلت لهم، انا عمري ما ناخذ فيهم شي حاجه، عمري ما ناخذ فيهم. واحد الله يخلصو. كون في بنادم غلط وكيكون ظريف، ولكن تقدر شي واحد انت كيبقى يعمرو، كيبقى يتعمر. بعدا ما خصوش يتعمر، خصو يكون neutre حتى يعرف شنو. كطلب منها السماحه. هذه هي الهضره. حيت اصلا بنادم ما كلشي داير. طول يا راسك زوين. ماشي دي. كيقول واحد المثل: راه كيما تهضر معايا على الناس ورا ظهرهم، تهضر عليا مع الناس ورا ظهري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين جميعا؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. شوفوا هذا الانقطاع. كما كتبني انا كنضحك في الوجه وكنبكي في الوجه، انتبرهم هما كيضحكوا لي في وجهي وكنمشيو ينموا لي في ظهري. صراحه برنسيسه صدقات لما قالت لديك المراه، قالت ليها شوفوا خالتي، قالت ليها راه في وجهي كيضحكوا ليا، من ورا ظهري كيهضروا عليا. وصراحه والله الا جابتها، حيت ديك الوقيته اللي كانت كتهضر معاها على هذا الموضوع راه كانوا déjà هادوك كيهضروا عليها ورا ظهرها. المشكل فين كاين؟ هو انني البارح ما في الفيديو الاخير، ما تنساوش تدخلوا ليه، قلت لكم بانه كاين واحد الناس الهدف ديالهم كيمشيو كيخلقوا فتنه بين des équipes اخرين باش هادوك les équipes يتضاربوا مع بعضياتهم، وهاد الناس هادو يخدموا على راسهم. صراحه الله لحد الان انا ارفع القبعه احتراما ل couple ديال الداخله. علاش؟ لانهم ما كيدخلوش في الشبوقات، ما كيديروش الفتن. لحد الان مازال ما شفتهمش انهم كيديروا الفتن بين les couples، او انهم كيخلطوا بيناتهم، او انهم كيقولوا على شي حد شي كلام اللي ماشي فيه. فالبارح شنو قلت لكم؟ البارح قلت لكم بانه كاينين des couples في هاد ال prime هذا اللي الهدف ديالهم كيخلقوا فتنه بين ناس اخرين باش هما كيخدموا على راسهم. نعطيهم مثال بهاد couple تارودان دابا اللي منوض عاوتاني الحاله من جديد. يلاه قلت انا زعما راه حطوا الرايه، زعما صافي راه بحال قولوا داروا عقلهم، فاذا بهم فجاه عاوتاني كينوضوا ديك الرايه كيقولوا والله لا حطيناها حنا نهزوها نطلعوها هاد المره نزيدوا بها الفوق. ايوا شنو داروا؟ اول حاجه الناس اللي اصلا مقلقين حزنانين ما فرحانينش لانهم خارجين من هاد المسابقه اللي هما couple فاس، خارجين من المسابقه ما فرحانينش، كيبكيو ومتاثرين وهذا، وانت ماشي عندهم كتقول لهم بان واحد ال couple اخر راه كيهضروا فيكم، راه كينموا عليكم، راه كيقولوا عليكم هضره خاويه. علاش؟ علاش زعما علاش نديروا هاد الحاله كامله؟ حشومه، عيب وعار. ولو ان مثلا الموضوع صحيح، ولو ان فعلا هذاك ال couple ديال طنجه خايب وكيقول على الناس كلام خايب، ما نمشيش انا دا قال لك داك المثل اللي كيقول باللي الناس ايه كيضربوني بالاسهم من وراء ظهري، ولكن ديك الاسهم ما كتوصلنيش. شنو اللي كيوصل دوك الاسهم للظهر؟ هو هذاك اللي كيهزو كيغرسو فيك. فهي هذه ديال تارودانت. مثلا نفترضوا كاع حنا ناس طنجه كيضربوا هاد ال couple فاس بالكلام الخايب، شكون اللي خايب هنا؟ تارودانت اللي دات داك الكلام الخايب وصلاتو وغرساتو في ناس فاس. فهنا فين كاين الاشكال. فكما قلت لكم واخا كاع يكونوا خايبين، المفروض ان الانسان من طبعه يكون متسامح، ما يوصلش الهضره ديك الفتنه. ما كاينلاش حنا في واحد المسابقه نضحكوا نفوجوا ننشطوا، بعيدا على هاد النزاعات الفارغه والتافهه. فشنو دارت؟ كما قلت لكم وصلات الكلام ال couple فاس. couple فاس اصلا اللي فيهم يكفيهم اكيد انهم غادي يديروا واحد ال réaction، يعني ما غاديش يبغيو يشوفوا في داك الشخص، او على الاقل غادي يشوفوا فيه بمجرد عينهم في داك الانسان يقلبوا وجههم ولا شي حاجه. المهم ضروري غادي تكون رده فعل كما بغات تكون. فعلا داكشي اللي لاحظوه الناس ديال طنجه، ان رده الفعل ديال couple فاس معاهم ماشي التلهي. فملي سولوه هما déjà وصلاتهم الخبر بان شي حد راه قال لهم باللي نتوما كتقولوا عليهم كلام خايب. فملي جلسوا معاهم وصلوا لهم الناس فاس ال message direct بان راه شكون قال لنا، شكون قال لنا. في الجهه المقابله كتلقاو نيت هذيك تارودانت وال couple ديال كازا، ديك المراه ديال كازا اللي صراحه انا كنشوفها مرزنه وثابته، ما عرفتش علاش جلست في هذا المستنقع هذا. كتهضر مع ديك ديال تارودانت كيهضروا على اساس ان couple ديال فاس agressif بحال ماشي متكبرين انما انانيين بزاف، زعما كيبغيو غير راسهم. باغيين داك الشيء، مثلا باغيين نربح غير راسهم. Normalement حنا كنشاركوا في واحد المسابقة راه فعلا كنبغيو نربح غير راسنا، كنخدموا باش ننجحوا، ماشي كنحفروا لشي حد وحنا كنخدامين، انما كنخدموا على راسنا، نطوروا من راسنا، نشوفوا شنو خصنا، شنو نزيدو، شنو نحيدو. فهمتوا كيفاش؟ هما جالسين مع بعضياتكم قالوا لك يا اختي كانت agressive، كانت انانيه، كانت زعما بحال كتبغي غير راسها، كتخدم غير على راسها. ايوا حتى عرفت راسها خاسرة عاد ولات رطابت، عاد ولات كتطلب السماحه، عاد ولات. وعلاش كاع تطلب السماحة؟ ما فهمتش انا علاش ديك يقولوا علاش طلب السماحة. الانسان كيدير كثر من هاد الشيء بزاف بزاف، وكيتجاوز هاد الافعال لواحد الدرجة ما يمكنش تتخيل، ومع ذلك كيمشي كيعتذر. والاعتذار من شيم النبلاء، كيمشي كيعتذر، سمحوا لينا لا شفتوا منا شي حاجة، لا كنا قلقناكم بشي كلمة، بشي تصرف، بشي حاجة بحال ما هكا. علاش مثلا انت تقولي علاش يعتذروا؟ اذا ملي اعتذروا فهما راه بصح نيت غلطوا في حقنا. لا، يقدر الانسان كاع ما يغلط في حقك، ولكن عادي ملي كيتوادع معاك كيقول لك بسلامه وسمحوا لي الا قللت منكم، الا درت لكم شي حاجة ولا هذا. هو راه ما داير والو، ولكن هكا كنشوفها انا. حنا انا كنشوف من تلقاء نفسي دائما ملي كنودع شي حد ضروري كنقول ليه اسمح لي لا شتي مني شي حاجة ولا هذا، عادي، مسالة طبيعية. يعني ماشي بالضرورة انك تغلط في شي حد عاد باش هذا باش كطلب منه السماحة. وفي المقابل عاوتاني كاينه ال princesse اللي جالسة مع ديك المراة، قالت ليها راه كيضحكوا ليا في وجهي وكيهضروا لي من مورا ظهري، وفعلا داكشي اللي كاين يا سبحان الله. قالت ليها انا كنضحك ليهم في وجوههم، كنبكي في وجوههم، كنواجههم face à face باي خطا كاين، ولكن هما لا، هما كيضحكوا لي في وجهي وكيهضروا من ورا ظهري. وفعلا داكشي اللي كاين، هما حيت couple ديال كازا وتارودانت كانوا جالسين على الطابله نيت كيفطروا، فاذا بهم شادين الهضرة princesse عماد على انه صغير زعما في العمر، ما فاهمش بزاف، ما كيبغيش الصداع، ما كيتسوقش بزاف، وهو زعما ظريف، ما كيعايرش، واخا الرجال كيعايروه ما كيعايرهمش. وهذه قلة ادب ان الرجال يعايروا راجل اخر واخا هو صغر منهم، ويتسناو زعما يجاوبهم باش يضربوا مع بعضياتهم. ايوا قالوا لك لا، زعما princesse هي كتحرشو، هي كتعمروا على الناس باش كيدير شي ردود الفعل، في حين اننا حنا شفنا ان princesse راه هي اللي كتدافع عليه في غالب الاوقات، خصوصا ملي كتكون سامعه شي حاجة اللي ماشي هي هذيك راه كتنوض، ماشي شي وحده اللي كتصبر. و déjà قالتها ليه في داك الموقع ديال التصبين، ديك البلاصة اللي خدموا فيها هاد السيمانة اللي فاتت، قالت لي انت ما كديرش ردود افعال، ما كتحركش ملي كتسمع شي حاجة او ملي كيكون واقع شي مشكل. وقالت لي زعما بلي راه شي مرة غادي نضارب مع شي حد غير في مسبتك انت، لانه مثلا كيعايروا راجلها او كيقولوا ليه كلام خايب، او ماشي كلام خايب زعما كلام نابي ولا لا، ولكن مجرد مثلا ان الاسبوع اللي فات مثلا قال ليه هذاك ال couple ديال تارودان حتى تكون راجل عاد نهضروا بحال هكا، مثلا كيقولوا ليه كلام خايب، قالت لي في مسبتك انت غادي نوض انا باش نضارب مع الناس. وهي راه كتدافع، من طبيعة الامر انها تدافع على كرامتهم، على شرفهم، على الزوج ديالها، هو يدافع عليها، واخا نيت ما كيدافعش عليها بزاف، ولكن غير هو تفاديا للنزاعات، تفاديا للنقاشات، تفاديا انه يدير شي مواقف اللي ماشي هي هذيك مع les couples. فصراحة الله من خلال بعد الحلقة اللي دازت البارح، انا اللي عجبني في الموضوع كامل واللي صراحة كما قلت لكم كنرفع القبعة احتراما لها، هي ال couple ديال مدينة الداخلة، وداخله سوق راسها، داخله سوق راسها الى ابعد الحدود، ما كتصر على حد، ما كتصر عليها حد، ما كتنمم في حد. هي كتكون عندك شي حاجة كتناقشي فيها اجي نهضروا فيها، مهم بعدا امام الكاميرا، هادشي امام الكاميرا، انا ما وراء الكواليس عاوتاني داكشي اللي وراء الكاميرا ما كنهضرش عليه حيت ما عارفاش، ولكن مجرد انه امام الكاميرا كاع les couples تقريبا كلهم كينمموا في بعضياتهم، كيهضروا في بعضياتهم، ولكن هذه لا، كتلقاها جالسة مع راجلها كيتناقشوا على شي حاجة، كيتناقشوا على الاثمنه، كيتناقشوا على هذه شنو نديرو شنو ما نديروش. ايوا خلاص، وداك تاونات مسكين، داك تاونات مسكين طاح عليه طاح عليه شنو اللي طاح عليه؟ السقف. ما بقاش قطر به السقف، طاح عليه السقف هاد المرة، السقف كامل راب عليه، ما بقاش مول الدار صافي جالس مكيمش كيتسنى دابا اللي يعطيه هو الاوامر. صافي ما بقاش سيدي ومولاي، ما بقاش ال patron، ما بقاش مول الدار، ما بقاش هو انا هو مول الدار وانا هو اللي كنحكم وانا هو اللي كنسير وانا هو اللي مسؤول وداك الشيء، داك التخربيق كامل ما بقاش. هادشي علاش مزيان دائما صراحة الله ان الانسان يتعامل طيبة بلين مع غيره، يتعامل بالتي هي احسن. ما عمر شي حد يفوت المسؤوليات ديالو، يفوتهم لهيه، يعني يدير اكثر من داك الشيء اللي هو مسؤول عليه. انت عندك واحد الالتزامات التزم بهم، السلام عليكم. ما تبان على غيرك، ما تكثر على غيرك، ما تحقرش غيرك، تواضع، فمن تواضع لله رفعه. المهم هاد ال prime كله كان هاد، عفوا، هاد اليوميات ديال البارح كانت كلها غير تقريبا وداع، كانت تقريبا انهم ودعوا ال couple ديال فاس اللي صراحة الله كنتمناو لهم التوفيق ان شاء الله، سواء في مسيرتهم الزوجيه، سواء في حياتهم المهنيه، في اي حاجة ان شاء الله كيخطوا فيها. خلاو بلاصتهم زوينه، بلاصتهم نقيه، كانوا محترمين، كانوا ناس حتى هما داخلين سوق راسهم، خدامين على راسهم، ولكن ما توفقوش، فان شاء الله يتوفقوا في امور اخرى. الله يسر الامور للجميع يا ربي، هادشي اللي كنتمناو للجميع. دابا غادي نقول لكم ما تنساوش تخليو لينا les likes ديالكم، تعليقاتكم، اشتراككم، اي حاجة كتشوفوها كتهم القناة ما تنساوش تعلقوا لينا عليها او تدعمونا فيها. نخليكم في امان الله، دمتم في حفظ الله ورعايته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bye bye.